الكهرباء اللي واصله، هذه الكهرباء، وهاي جك الهمر، احنا نسميه جك الهمر اللي يشتغل به. وهذا النفق رايح الى ما الى نهاية، هسه ندخل به. وهذا فوق يغلفونه طبعا باخشاب. انا هسه خل اطلع من هنا لان ما اقدر اصور، خل اصور لكم النفق من فوق النوبة. لو اقدر اطلع امشي بيه. يلا راح امشي بالنفق، راح امشي لكم بالنفق. شوف طبعا، شوف بالنفق، شوف شوف شوف. ابو حسين اطلع، ايش لي وحده من الخشبات تقدر من فوق؟ من فوق تروح. هذا النفق، شوف شوف النفقات، شوف شوف شوف. وهاي الكهرباء طبعا ممتد وياه جاي النفق. وهذا واحد ثاني جك همر ثاني، هذا جك ثاني، جك ثاني هذا. هاي طبعا اكتشف هسه هذا كله جديد، كله شغل جديد وشغل يدوي. ضوي ضوي لي عليه حسين. شوف هاي طريقتهم، هاي الكيبلات، هاي الانفاق، هاي طبعا شنو؟ شوفوا طبعا هاي الطاولة مال الشرب مالتهم. والله ما ادري، المهم تعدى اخوي. هذا هم جك ثاني، هذا هم جك. ضوي ضوي لي على الجك هذا. هاي الجك مال الهمر، هاي الجكوك مالتهم على قولتنا نسميه ادوات الحفر. هذا همين واحد، هذا اطلع اطلع. لانه مسدود بعد. هذا مو فلشوه، فجروه، شو اسمه؟ فجروه. هاي كلها الطاولة مال الشرب مالتهم والخمر وغيره، هاي طاولتهم مال الخمر. هذا طبعا هذا احنا فجرناه على مود نسده. هسه راح اطلع من فوق اراويكم التصوير. بطلع من اقدر نصعد؟ ما اقدر؟ لا خفيف هذا سهل. هذا طبعا النفق هو مستمر، بس احنا هذا فجرناه اول ما دخلنا حتى لا يجينا عاد. راح اطلع من فوق اصور لكم اياه. اطلع لي بس على السريع شوي، اطلع لي بس على السريع. طبعا انفاق انفاق، مو نفق ونفق يوم ثلاثة، انفاق. اطلع من فوق. طبعا شوف شوف شلون التمويه، هذا من فوق وين واصله؟ يا هذا صورت دخلت، اريد اصوره من فوق لان وصلت حد المكان من ساعة فجرناه وقطعناه به. طبعا شوفوا هاي حاطين اخشاب وفوقها مبين هذا جديد، بعد بعد هاي الاخشاب يحطونه يموهون بعدين بالتراب. اطلع عندنا. شوف الطريقة، يعني هاي الكهرباء مالتهم، هاي طب جوا. شوف الطريقة، شوف شوف هذا كله طاب جوا، طاب جوا، طاب جوا، طاب جوا. شوف شوف هذا كله، هذا كله. شوف الأنفاق. حاول ترفع علي، ترفع علي شيء إذا تقدر أبو حسين. شوف شوف هالنفق كله جوا كله. هذا اللي فجرناه، اللي مسع من جوا. أنا صورت اللي فجرناه. شوفوا وين طاب، وين طاب، وراحوا منه يكمل. شوف هذا قطعناه حتى لا تقدر تصلون، ويكمل طبعا النفق. شوف هذا النفق يكمل يوصل.